يابا حسن، اترك الوصلة وروح للبيت، انت انسان مريض بيك ايدز ومصرفك وصل لك وراك. خاطر الله، 100,000 مرة قلت لك اترك هذا درب الاعوج، درب النسوان. يا رب، انا سويت بروحي المغفرة يا ربي. احسن شيء اروح ازين وارجع للبيت، بعد ما اطلع فد مرة. السلام عليكم خويا. هلا اخوي، ايش تأمرني؟ حبيبي، زين. اخ جرحتنا حبيبي. لا. على لا اخوي. كيفك. جرح بسيط، بس خلي ايدك عليه يصير يروح، بس يروح، ماكو شيء، ماكو شيء. نعيمه حبيبي، نعيمه، نعيمه. شلونك حسوني؟ شو، زين؟ اي والله زين. شو صرت؟ ان شاء الله احسن. اخويا، شريد من عندك، انت سيد وجدك رسول الله، واريدك بس تدعيني. الله يشافيك يا رب. ان شاء الله مشافى معافى، شد حيلك. والله والديك. الله يعافيك، بس. يا هلا ابو بكر، زارت البركة. يا قلبي. بعد قلبي. بعد عمري، اريدك إيه. هاي الجو تحدد لي اياها، بس انا مستعجل كلش. صار من اليوم، تدلل تدلل. اخوي، هاي حبايه، حبايه جراحتها. عادي اخوي، عادي عادي، حبايه يعني تروح تروح. نعيمه استاذ بكر، نعيمه حبيبي. بعد عمري. بعد قلبي. ثلاثة وموس واحد، سوق جاني هاي الاقتصاد يا عمي. يا الهي، تدري بيان لا بنات، ماضي الايدز منين جاني؟ اخواني يدون بياني متدين واعرف الله. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر.